عيدكم مبروك، عسلامة، شنو احوالكم؟ ان شاء الله يا ربي كل عام وانتم بخير. الحاسيل ورجعنا احنا من الجامع، كنا صلينا العيد، قلنا خلينا قلت هذه فرصة، نور الدين مازال مشاش لصلاة الجمعة وانا مانيش ماشية، قلت خليني نبدا نشمس ونريقل مادام ما فما حد. نحبكم برشا الساعة، خليني نرجع لكم، نسلم عليكم برشا، يا ربي يجعلوا في ميزان حسناتكم، يا ربي راني نموت عليكم ونقبل كل نصايحكم، حتى لو كان هكا ولا هكا راني نقبل نصايحكم، خاطر النصيحة هي اللي تخلي قناتي تزيد لقدام. ويعطيهم الصحة للناس الكل اللي كتبوا لي قالوا لي وفي الخاص يقولوا لي يا ماما هادية يا خالتي هادية، رانا نتفرجوا لك حتى في الإعلانات، ما تخممش وما تخافش، رانا واقفين معاك، على خاطر فيديوهاتك يهبلوا في تونس انتم الكل، وفما متابعات اللي ما كانش يتفرجوا فيا قبل هربوا عليه وبعد رجعوا على خاطر انا وليت في تونس ونهبط فيديوهات تونس، عجبتهم برشا. انا جايين في الافطار بدينا بالروتين، قلت اصلا انا من اول منا يلزمني الروتين تاع اليوم، تنظيف ما حضرتش صالتي للعيد، فقلت خليني مادام نبدا مازال بكري على صلاة الجمعة ومانيش ماشية، خليني نشمس ونخرج الدنيا كل، ومن بعد ان شاء الله نطيب فطيرنا معاكم. المهم خرجت الحاجات هذوكم الفرارش هذوكم ديما نشمس فيهم. نور الدين لهنا قاعد في شاد بنك وانا شاده بنك، وانا كنت شاده بنك اما انا قمت حسيل بدل لبست الحوايج هذوما. البنات راني سامحوني، راني برشا فما شكون علق لي على لبستي، راني نلبس هذه تعجبني برشا وتسترني، وخاصة انا يعني ساعات كان سبحان الله توجعني مخروقتي ولا حاجة، وانا مراة كبيرة وكل، قلت لا قدر الله ندوخش في الشارع ولا حاجة ولا في الدار نبدا نقضي ولا حاجة، على الاقل الواحد يبدا مستور بالسريول. وهاك شفتوا اللي فوق منه الهودي اللي فوق منه، معناها ال jogging اللي فوق منه كامل، يعني للركبه ولا بعد الركبة بشوي. حسيلو ما انا وراجي هاك قاعد يخزر لي ويعرفني انا نصور، وخرجت بها في الشارع معناها ما ثماش حتى مشكل. المهم لبستهم باش نقضي بها ونطبس وكل، ما عنديش حتى مشكلة، لكن ما نكذبش عليك راني عرقت راني عرقت راني عرقت والله، بعتالي لين راسي ولا يوجع فيا على الاخر على الاخر على الاخر. وزربت الفيديو باش نركب صوتي باش انا نكلمكم على راحة من عقلي، ونتفكر اذا كان فما سؤال اذا كان فما تعليق، برشا حاجات. حاسيلو انا توا البنات باش نولي يوميا في سليمان، وتو من بعد نحكيكم وقت نبدا نطيب في الفطور نحكيكم علاش، على خاطر ما فما اسباب اللي ما عادش باش نمشي برشا لدارنا. ما تلومونيش، راني انا كيما انا عندي ام واخوه، لكن زاد انا عندي راجل، وراجل زاد يحتاج رعايتي بالحق، ما عنده حد. تو من بعد نحكي بالتفاصيل الكلام هذايا. المهم البنات اعطوني رايكم، راني والله باش نهبط دار اللوطانيه نتاع اللي كنا كارينها للعساس، كان ساكن فيها العساس هذيا، راني شريت لها ال service وال pièces اللي باش نفرشهم في البلار باش نحط عليه المعون، راهو عند مرت خويا نزيه تخيط لي فيه، شريت لي وتخيط لي فيه وتحضر فيه المعون. ال service راهو كامل قاعد عند نجيبه، انا خذيته من عندها، ما عادش من خيتي العزيزة طلقت ان شاء الله ربي يعوضها، قالت لي قاعد باش نعمل بيه باش يتكسر لي، وهي عندها معون دارنا، قالت لي نحب نبيع، قلت لها انا اولى بيه، انا نعطيك وقول شنو تطلب ونعطيك، فهمت، تستاهل كل خير. فانا حاضرين. نور الدين نلقاها ركب لي بلار، لكن ركب شفت البلار كامل الطاق واحد ركب لي فيه نص برك بلار برك، وانا نحب زوز تيقاع بلار، يعني عمل طاق من غادي وطاق من هنا، توا باش يعاود يحلهم ويعاود يركبهم لي. هذا باش يهبط اللوط لدار دار العساس اللوط دار لوطاني باش نصور هيكم، راني ما نسيتش والله والله محتاجت لكم على الاخر، خاطر طلعت الكوجينه صغيرة وطلعت البيت الفطور صغيرة، وانا فكرتي اني نحب نحل الصاله على الكوجينه هكاكا توسع لي وتولي بيت الفطور واسع، وتولي بيت الصاله زاده شرها وكبيره، وكان على حاجة كان على السخانه ولا حاجة خاطر لوطه تو نعمل climatiseur كي الناس الكل توانس كلهم راكبين climatiseur، انا ما عنديش climatiseur خاطر ما نقعدش ديما لهنا، وزيد الفوق يبدا هواء اكثر من اللوطه. الحصيل عندي حاجاتي، عندي فيتريناتي زاد الاخرين، واحد منهم هاك شفتوه فوق الكوجينه كي نبدا نطيب ظاهر حاطه فوق منه الشوكولاتة نتاع عمك نور الدين والحليب وكل هذاك، زاد باش نعبيه بالمعون، يعني يلزمني نفرشه ونشري بيه المعون ان شاء الله، حتى كان ما كملش باش نشري série كامل. عندي série نتاع النحاس، الكراون نتاع النحاس، الكراون نتاع النحاس. ما شاء الله عندي عند نجيبه مازالوا ما تقصدروليش. هذاك اللي تسمعني راهي هاجر كتبت لي، لكن عندي زوز هاجرات هجورات، واحدة منهم قالت لي هاجر تسكن اصلها من القروان، قالت لي اختي من القروان تعطيكم يعني يا ما تعرض لنا ولا تعطينا اسم الراجل اللي تقصدروا عنده. اماني هجور راني ضيعتك، شكون هاجر؟ قل لي خاطر انا كتجي موني ان شاء الله باش تكري كرهبه ولا نور الدين يهزني مرة، نحب نمشي القنطرة صحيحه، نحب نمشي الناس يخافوا ربي اللي نقصدر معوني كامل، وباش نشري راهو service نتاع كل يوم اللي تشرو فيه الناس كل، تيفال والكل جرانيت كيما تشرو فيه انتوما، باش نشري كيما نتاع نجيبه هذاك نتاع كل يوم. النحاس باش نخليه نتاع المناسبات خاطر كبار، مقفول كبير، الكروانات كبار، الشقاله كبيرة نتاع مناسبة، فهمت؟ تاع لمه تهبل تهبل. حسيلو لهنا قريبا نكمل، مازالت لي كان الكوجينه بركة. لهنا خلينا نرجع لكم، جيت باش نلف الجراري الزوز بالحافات اللي خبيتهم قبل ما نروح، ماني على الغبرة خبيتهم، غسلتهم وخبيتهم. نلقى كعبه بركة، كعبه كبيرة وكعبه ال devant صغير، قلبت عليه الدنيا وانا نعارك يا بيبي وينهم يا ولدي وين حطيتهم؟ ما خاطر هو كي يبيض ساعات يقلب الدنيا الكل، نلقاها الحوايج تحطت فوق الفرش والحوايج والحافات. قلت له 100% حطيتهم لي في بلاصة برا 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 برا، امشي ويجا وامشي ويجا، يعمل لي مسكين ليه ما نعرفش. يا بنتي تفكري روحك بالك هزيتها للدار. قلت له كيف يا اخي دارنا محتاجين باش ننزلهم انا الحفيد دارنا عندهم، والقياس مش كي قياس دار. هي عاد اش نقول لكم، اتفكرت اللي انا هاكا هنا يعاون فيا، اتفكرت اللي انا هزيتهم لدارنا مع اكل الحايك اللي خذيتهم، اكل بيج حبيت نعملهم بالياستيك باش نغلف بيهم الجراري هذوما اللي تخزروا لهم. هزيتهم، هزيت كعبتين، واحدة صغيرة واحدة كبيرة من الحافات الاصليين هذوما الصفر، خيطتهم لي مرت خويا، وباش تعطيتهم الخياطة وقعدوا عند الخياطة. مازالت تو ما حضرتهم ليش كعبه، قالت لي بركة مازالت مش حاضره. خديجة هي اللي تمشي عليها وتجي، قالت لها وعدتها، قالت لها يا هادية جات، قالت لها مازالت كعبه بركة تو نحضرهم. والله حتى الخلاص والله خلصتها من قبل ما نمشي 3 شهور اللي فات من ديسمبر، فهمت؟ هي تفكرت عاد فرحت وعاد قلت له سامحني راني راهو صح كلامك صحيح، هنا راني نفرش فيها هذيك ونحط فوق منها زربيه سلي، خاطر لا انا لا عمكم نور الدين نجموا نصليو direct يعني على زربيه رهيفه ما عادش نجموا، لازم تكون زربيتين باش واحد يصلي على راحته، ما تبداش تزرب في روحك وانت تركع. هنا مشى الحق حلف عليه، مشى يغسل في المعون. هنا المعون ما هو ساهل كي يبدا ما سخون ولا دافي معناه تغسل فيه، الحق يرحم والديه هو ما يشدش روحه. لهنا حاب يصلحهم لي خاطر تتحل الباب شوية، عملت طلع نقامك الشميسه تهبل تهبل تهبل. حسيل رجعت لهنا مازالت هو قاعد على وحده. هنا نحكي له في الحكاية، قلت له راني لقيت، راني تفكرت لي انا عطيتهم للخياطه. قال لي هات باش تفرج، قلت له هذيك الحايك هذاك. وعلى فكرة البنات اليوم في الجامع انا نصلي في صلاة العيد، وحده عامله منها حايك هذه عامله منه جب، راهي تهز العقل تبرد وتهبل اقسم بالله في البيج كيما اللي عطيتهم للمراة وباللمي الاخرين كيما اللي عطيتهم للمراة باش تخيطهم لي، وانا عندي هذوما. قلت والله بقدرة ربي شنو رايكم باش نهزهم، هما عندي زوج طروف هكا يجوني جبه يعني كايني جبه عربي خاطر كاينه حرام، نعملها جبه عربي للصيف نتفرهد فيها ونمشي لدارنا ولا نمشي بها هكا معناها نقضي بها شوري. وكان فضل نعمل منها سروالك ضويق من اللوطه باش كي واحد لا قدر الله يتعرى ما يتعرش، ديما يبدا مستور، فهمتي، يتيح ولا لا قدر الله يزلق يبدا ديما مستور. شنو رايكم؟ صحيحه كلمتي؟ المهم حسيلو المهم تفكرت الحافيه، الحافاتي وين؟ انا عندي الحافات الاخرين لكن الاخرين 3 مش فرد قياس، وزيد انا باش نعطيهم المنى خاطر منى في الصيف تجي تقعد في دارها ما عندهاش بناق، باش نخليهم 3 المنى غاديكا لان هي وولادها زوز وجوه ضياف، وانا بدي باش نستعملها ونسخ خواتي باش يجيو ويباتوا عندنا وكل شيء، يباتوا عند منى الفوق اوسع وخير. وانا زاد باش نعمل لوط نحضرها معاكم باش كي يبدا يحب يبات عندي تفضل يبات عندي، اما هما يقولوا لي ما نحبوش نقلقوا نور الدين خليها على راحته اللوطه، واحنا نطلعوا عند منى ولا داري هذه اللي ننصح فيها بعد باش تولي فارغة. حسيلو كملت هنا نظفته باش نمشي لانه غسل لي المعون، بقى كان هاك الطناجر باش نمشي نكملهم انا، وباش نطيب زاد فطورنا. مش فطوري انا، احنا عندنا مقرونة من البارح الصوص تبارك الله بالحمى قعدت، باش قلت نعمل عندي شوية لحم، قلت خليني ندبر نطيب له بيه حاجة باش كي نمشي لدارنا ما يقعدش جيعان. بعدك الحوسة لمينا الدنيا، تعرفوا عيد باش نعمل؟ باش نولي نطيب مرقه. نور الدين مشى يصلي في صلاة الجمعة، لميت انا الدنيا، مشى كل شيء لقيناه مسكر، في العيال كلهم نلقاهم مسكرين. قلت شو نعمل؟ هو مشى، قلت قال لي ما تقلقش روحك وعندنا بالحق يبقى لي شوية صوص نتاع مقرونة البارح، قلت نسمت عليه مقرونة. وليت قلت شو نعمل انا، خاطر ان شاء الله ماشية لدارنا، قلت خليني باش نمشي يقعد وحده، خاطر من هنا ورايح باش نبات ليلة برك في دارنا، ما عادش نجم. سامحوني يعني تسامحني يومي، لكن الغالب راجي ساعات يبدا تعب ويمرض وكل، ما نجمش يعني، ما عنده حد. تعرفوا معناه ما عنده حد، ما عنده حد، ما يمشي لحد. هو مش ما عندوش، عنده مش ما عندوش، اما ما يحبش يمشي لحتى دار. والله كان يبدا دار حتى خوه ما يمشيش الا غالب دارنا. هاك نشوف قداش مرة يهبطني. نقص بصل قبل كل شيء، هذا نموت عليه باش نحط راسين هذاك الاخراني. حاسيب ننسى ديما باش نلبس الطبليل الله غالب. خنشعل الغاز ساعة، مادام حطيت البصل، الماء يغلي، حطيته يسخن بكري. هذه ديما نقول لكم انا راهي تجرت مني. خليني نفوح وبعد نرجع باش نقشر معاكم البطاطا. خليني نحكي. خلي الواحد يغلي. والله ساعات نشكل نشك ما بين OK هذا كمون نشك ما بين كمون والتابل. انا باش نحط التابل لهنا باش خاطر باش نحط معاها في فوق. خليهم الساعة، نخلي بصل حتى نهار حسيلو. كهو هو قلت له برمشي على روحك توا. قلت لكم باش نطيب له باش يبقى له غدوه. هو قال لي ما تطيبش تو ندورو، لكن انا خويا كلمني باش يعايد عليه فريد، قال لي وعمر زاده، قالوا لي راهو الدنيا كلها مسكره، قالوا لي ما تلقاش حاجة تشري ماكله حاضره ولا باش تشري وتطيب زاده. مبروك عندنا شوية لحم، قلت هيا خليني نعملها له. الثوم هذا قداش فيه تراب، قلت خليني نقدلو نطيبو به مرقة بطاطا، مادام عندي البطاطا ما نجمش نعمل جلبانه خاطر déjà عملتها في نهار الجلبانه بطاطا، وعندي كعكتين قناريه تو نزيد نقشرهم نرميهم مع البطاطا يهبطوا يجوا بنات. حسيلو قلت تقعد له كي نمشي لدارنا تقعد له المرقه، وانا تو نشوف في بعد نسمة المقرونه كي يجي من الجامع وهذاك نفطروها العشية، خاطر تو شبعت. روحنا يعني كي شفتوا الفيديو اللي فات، روحنا من الجامع عملنا اومليت، عملنا رجين اومليت فطرنا، ولذا شبعاني. تو باش نعمل مرقه البطاطا ونخليها، وقلت لكم انا ما عادش باش نولي نبطه برشا، ما عادش نمشي برشا في دارنا الله غالب. كنت نتمنى اني دايما ديما نمشي نقعد ب3 4 ايام، لكن زاد راجلي نعمل شوية ما نحبش شوية حتى كان بلاش فيه، خليه يتسلي دبال مش يتحرق باش يسيب طعمه في اللحم العلوش. انا هكاكا حبيت زدت شوية ماء، ما نحبش البصل يتحرق خاطر بصل وماء، بصل وزيت بركة ومعاهم اللحم يتحرقوا. خليهم بشوية ماء يذبال وتولي طعم يصيب طعم اللحم على بعضهم. وهنا هاني عملت تاب الكروية والفوق. حسوني صدقوني انا نحب نمشي لدارنا اقسم بالله، وانتم تصدقوا ما فماش وحده خاصة امي كي نروح تتعلق بيا برشا، ولكن خاطر امي عندها نجيب وعندها نساء خواتي وعندها اخوتي ديما بحذاها، فهمت؟ الله غالب انا بيدي كلام دارنا، وهما معناها عطاوني الحق، قالوا لي عندك الحق، قلت لهم الله غالب والله ما فماش وحده ما تمشي ما تحبش تمشي لدارهم، يا خاصة امها مرا كبيرة باش نشبع بيها وكل. وتعرفوني تشوفوني هدايا ثوم واحد موستو بالماء، خلينا نحطو على جنب باش نبدا نحط عاد الفحات. ما فماش وحده ما تحبش تمشي لدارهم، لكن انا وانا بالذات تشوفوني قداش نحب نمشي لدارنا. يعني في الجمعة نمشي، كي نبدا في تونس في الجمعة نمشي باش نعمل شوية كليك. شوية برك. في الجمعة نمشي نبات بثلاثة مرات، ساعات 4 ليالي. ومن اول مرة ما متحمل، ما قال ليش، ما يقوليش ليه بالكل، فهمت؟ normal يعني يقول لي ما يسالش، لكن تو ما عادش ينجم والله. هو معناها ولا ساعات يحس هكا يبدا مريض وكل. نحط ملح شوية خاطر باش نحط الطماطم المعجونه والطماطم باهي، والهريسه العربي زاد فيه شوية ملح. حسيلو خلينا نجيب الساعة نفوح. كي حليت الفريجيدير لقيت عندي حتى مش شربه فاضلة شوية من البارح، ça va. باهي خليني نحط مغرفه. هيتو اللوحة بالعمل الغاز قوي، خلينا نقص فيه يشوف اللوحة. حسيلو شكون باش نقول، معناها كل امراة، كل ام، كل بنت تحب تقعد بحذا امها يعني، وخاصة امي متعلقه بيه برشا. لكن كي جيت نشوف توا كان ما يلوش عليه بالكل بالكل، يرحم والديه. خليني نقول كلمة حق، نجيب مغرفه. يرحم والديه يعني. اسمعني قلقني هذا، خليني ننظف نتاع التراب هذا اللي يجيني في الماكلة. ايوا OK. باهي باش نحط طماطم شريحة، خلينا نقص شوية خير ما تتملح لي. باهي طماطم شريحة، باش نحط تشيشه شوية شوية بكل فلفل زينة، على خاطر عندي في هريسه باش نحط شوية، باش نحط شوية هريسه عربي، خايفة تطلع حارة ولا حاجة تولي مشكلة من بعد. باهي هكا هو. قلت لكم كيف نور الدين ما يلوش عليا نقعد بال4 ايام في دارنا. عملناو شفتوني في الصيف اول ما روحت توا سنة قعدت قداش؟ قعدت 3 ليالي بتو في دارنا، ليلة عند فريد وليلة عند عمر وليلة عند شكري. هذوكم 3 ليالي هذوكم نتعشى عندهم ونبات عند نجيبه. نجيبه والله لا خلطت لها الباي، يلزمني نروح، يعني نروح بيه نهار بعد ما كملت 3 ليالي. باهيه تكلم معي المرة دي، الحقيقة عنده الحق، راجلي ما عادش يتحمل يقعد وحده، هو مريض والله. يعني تعرفوا مرض الكبر، مش معناه مريض اما مرض الكبر يعني. وعنده ساعات يطلع له الدم كي ياكل حاجة ولا حسين طبعا ما يحبش يقعد وحده، ولا بالعربي ما عادش يحب يقعد وحده. وبصراحة انا مقتنعة وقناعه دارنا ما شاء الله عليهم. direct تكلموني اول ما كلمتهم قلت لهم في بالي باش نجي 3 ايام كالعادة ولا 4 ايام مع امي، خاطر نعاون نجيبها ونسي خواتي على امي. لكن الله غالب، ربي فضلها نجيب وفضلها خواتي كلهم نسيهم ديما مع امي، مش محتاجتني 100% انا يعني. اما تحتاج نطلع عليه خاطر هي مغرومه بيا، معناها امي تعودت بيا. كي نجي ياسر تفرح كي تشوفني، كي شفتوها في الفيديو كيفاش. كي كلمت اخوتي صمت الاولاد ولا نجيبه زاده، ولا قالوا لي عندك الحق، راجلك زاده هو في العمر هذايا ما عادش صغير محتاج لك. فقالوا لي ما يصيرش، وكي تجينا حتى في النهار وتروح يزي. لكن انا زاده ما نجمش نجي لان جمعه كاملة ونجي على نهار بركة. علاش؟ خاطر انا نهبط في دار سلافي، ما نصورش خاطر نتحرج بتصور، خاطر كانت المرحومة الله يرحمها مفيدة صورتها قبل في الفيديوهات نتاعي، معناها هذيك ما عندهاش مشكلة. لكن البنات الحق ما حسيتهم ماهمش مرتاحين في التصور، فما نصورهمش كي نمشي لديارهم ما نصورهمش. مرت علي الله يرحمه ومرت عزتي ومرت منجي اللي كلمني تو، والله يكلمني تو عايد عليا، يرحم ميمتي وبوه ويرحم بابا ويرحم والديكم. حسيلو ما نصورش ماشي. كي نمشي انا نهار السبت مثلا، تو برنامج السبت نمشي نهار السبت. قلت لنور الدين، قلت تهبطني مش في دارنا، تهبطني في دار خواتك غاديكا، ونتعدى عليهم، نمشي لدار المرحومة قبل اللي هما بناتها وحاده من كل بصراحة مسخفيني، وبعد نتعدى لدار صفاتي الاخرين، مرت علي جميلة وبعد ناجيه، فهمت؟ نطلع عليهم ومن بعد خاطر مسافة بين دارنا ودار جميلة او دار بابا، دار سلافي ودار بابا مش بعيدة برشا، يعني نجم نمشي على السقيه من كسبور من. كاو تفهمت هكاك انا ونور الدين. نبيت يعني نمشي السبت، نمشي لدارهم، بعد نمشي في الليل قبل المغرب نروح لدارنا، نبيت غاديك ونقعد نهار كامل في دارنا مع اميمتي ومع خواتي وكل الناس اللي تحبني، الناس الكل يحبوني الحقيقة، حتى انتم اللي ما تعرفونيش. الحمد لله يا ربي، هذه يعطاها لي ربي ميزة، حب الناس، الحمد لله يا ربي، ادمها نعمه واحفظها من الزوال يا رب. اللهم اجعلنا، اللهم ارزقنا حبك وحب من يحبك وحب كل عمل يقربنا الى حبك. فباش نمشي نقعد نعدي نهار وبعد نور الدين يرجع لي، إيه هاكو مش برشا معناها هو مقتنع، يرجع لي نروحوا بعد العصر ولا بعد المغرب، هو خاطر ساعات يمشي لصحابه في المحمدية يشدوه ويقعد معاهم. كان قعد هاك مصلحتي انا قعدت اكثر شوي مع دار، واذا كان جاني زاد بعد العصر direct نروح باش نطيب عشاء. توا معناها وقت افطار، توا يلزم نروح اللي يطيب عشاء. وهاك تشوفوا ساعات يدخل معايا هذا مسخون باش نزيدو، خليه يطيب على روحه باش نقشر البطاطا. كاو هذا البرنامج، ما تقولوليش بيكي امك علاش، خاطر توا امي ما شاء الله عندها العائلة تبارك الرحمن كلهم لاهين بها، انا راجل ما عنده حد، ولو انه نقولها ونعاود عنده، لكن هو ما يحبش يمشي. فاش نعمل انا؟ يلزمني انا نكون معاه ونكون نقعد ونكمل معاه، وهو راجل ما نرميش، فهمت؟ هذاك راجل يلزمني وين هو وين انا، حتى وكان دارنا، حتى وكان امي، حتى ربي حاسبنا عليه مادام عنده حد هو. باهي كهو. انا تو باش نقشر البطاطا بعد ما يطيب اللحم نرميه، وهذاك هو فطيرنا اليوم. انا تو صاي كملت، شنو مازال لي؟ كان اللحم قاعد يطيب، وعندي البطاطا باش نقشرها ومعاهم قراين فلفل، ونرميهم بعد مع مرقه بطاطا كي يطيب اللحم. وهذايا نعتبره فطور ان شاء الله كي نمشي غدوه نخليش بلاش، يبدا عشاء عمكم نور الدين هاكا باللحم العلوش ما شاء الله. وبالنسبة لي احنا عندنا قلت لكم الصوص تو نعاود تو نكمل قبل ما يجي من صلاة الجمعة، ولا كي يجوع مش تو، كي يجي نصمت المقرونه وقت اللي يحب ونعطيه يتعشى، خاطر انا ما ناكلش الخبز تو، رجعت صيد بربيزه نتاع العيد وفات، ما ناكلش تو، ندبر انا فما سلاطه تو نريق الامور. باهي خليني باش ما نطولش برا، تو كي نكمل نرجع لكم بعد. وكملت انا قشرت البطاطا ورميتها، ورميت الفلفل واللحم تاب وريقله مرقه البطاطا نتاعنا تشهي حاضره. تو رجعنا وكانت باش نطفي عليها ونخليها تبرد ونخليها في الفريجيدير ان شاء الله، بعد وقت اللي يجوا عمكم نور الدين يجبدها. باهي يلا هذا اخر الفيديو نتاعنا، ان شاء الله يكون عجبكم، نتمنى لكم وقت طيب، ما تنسوناش في اللايك، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.